الجمهورية الأمين العام للجبهة الأخ إبراهيم قالي المقر الجديد للمديرية الجهوية للإعلام بولاية العيون. الأخ الرئيس وصل مرفوقا بوزير الإعلام الأخ حمد السلمداف وعدد من أعضاء الأمانة الوطنية والحكومة. رئيس الجمهورية استقبل فور أصوله من طرف صحفي إذاعة وتلفزيون الزملة قبل أن يزيل الستار لوحة افتتاح المقر الجديد. وقدم المدير الجهوي للإعلام بولاية العيون الأخ عباس نبات الرشيد شروحات مفصلة للأخ الرئيس الذي طاف بمختلف مرافق المؤسسة. 40 مصنع بيصنعوا 500,000 قطعة بتتركب في 30 نوع طائرة مختلفة حول العالم. تخيلوا 500,000 قطعة. أحد المختصين في قطاع الطيران كان يقول لا توجد طائرة تحلق في السماء لم تصنع المغرب أحد أجزائها. صناعة الطيران في المغرب هي صناعة تمتد على طول 20 سنة. الأجزاء التي يتم تصنيعها في المغرب تشمل جميع أجزاء الطائرة من محرك